شوفوا البنات دابا غادي نخدموا الصدوره كما قلت لكم. غادي نعتمدوا على هذا الطرف فين كان وصل الاخر، يعني وصل حتى لاطاي ديال الصايه. دابا خصنا التكميله ديالو غادي تكون بهذا التشنيف، حتى هي بالتشنيف باش تجي واحد الجماليه عندها. يعني واخا تبان شويه من تحت المضمه كتبان كانها دايرها اكسبري ولا كانها غتجي بحال البصله ديال الجيلي، ولو انها لاصقه معاه طبعا، لاصقه غتجي دفينه وحده كامله مكموله. كما كتلاحظوا حاولت نقتصد على الثوب، خديت هذا الطريف هذا اللي ديجا مقطع هكا باش غادي يخرج لي جوج ديال لي دوفون، وغادي نقطعهم الفنيتات باش ما يهربوليش. نعرف هادشي بالنسبه للمبتدئات شويه صعيب، ولكن ان شاء الله مع المده راكم كلشي غادي توليو تعرفوه وغادي حتى اللي ما بداش دابا غادي يرجع صندوق الوصف وغادي يلقاه ان شاء الله، ولا غادي ترجعوا الفيديوهات القدام وغادي تشوفوه. الموديل اللي عندنا هو داك الكتاب ديال السياج. كما كتشوفوا هنا حطيت الثوب على داك الصدر اللي غادي نبداو به دابا. اللي عندنا الصدر ديال القفطان كما كتشوفوا، القفطان غادي يكون مطلوق، ما غاديش تكون فيه لا ديكوب في لاطاي، انما الفوقاني هو اللي غتكون فيه داك لا ديكوب نظرا عندنا العرض ولا هو الطول، ما غاديش يعطينا المسافه طويله كما قلت لكم قبل. الوغ الموديل اللي بغات هاد السيده هو هذا، ان الكول يكون كول اوفيسيي بالنسبه للدفينه، انما طالع منها هنا رسمه هنايا كما كتشوفوا. هذا التحتاني سون مونش ما غيكونش لي مونش، وهاد الشبكه اللي غادي تكون الفوق هي اللي كتشوفوها هي هادي، وغادي يطلع بالكول اوفيسيي انما ما مقطعش خارج منه، ماشي بتاع الخياطه هنا ولا شي حاجه. غادي نحاولوا نديروه كامل مكمول، يعني كيطلع مباشره من الثوب نيشان. وهاد الفصاله طبعا كدير في الرومي، الناس اللي كيعرفوا الرومي راه غادي يعرفوا هاد القضيه. والخياطه هنا غادي يكون داك التشنيف اللي كتشوفوا اللي كنت ندوي لكم عليه غادي يتغطى بالمضمه، هو هذا التقطيعه يعني غتكون عندنا هنا، والتشنيف غيكون لتحت، والتشنيف غيكون هنايا في الكميمات. وهذا الطرف هذا دابا اللي غادي نفصل دابا راه هو هذا اللي غادي نخدموا عليه دابا. يلا باش تتبعوا معايا وتفهموني شنو كنقصد بهذه الطريقه هذه. اذا هو هذا غادي نحاول ما غاديش نتراسي يعني في الثوب، راكم عارفين الثوب ديال المواليه كما تنقولوا دائما خصنا نحاولوا. ودابا دايره على الوجه سو كيفي غادي نخرجوا من هنا. دابا هاد الطلعه اللي غادي نطلعوا بها من هنايا غادي نخرجوا بها بالكول، غادي يخرج منه فيه. انا عارفه بان المبتدئين واللي ما عندهمش فكره على الخياطه ما غاديش يفهموني اش تنقصد، انما ان شاء الله كنتمنى انهم تدريجيا غادي يوصلوا لهذا المستوى يفوتوه. دابا هادشي اللي من هنا كله غادي نفصلو بطريقه عاديه، غادي نجي حتى لهنا وغادي نطلع، غادي نخلي 1 سنتيم تقريبا، وغادي نطلع بهذه الطريقه هذه هكا، وغادي نطلع بشي 7 سنتيمتر. علاش قلت 7 سنتيمتر؟ الا عقلتو على لا باز باش تنبداو، سواء في الاول فاش بدينا تنقولوا الجلابه تنخليو فيها في الكول سواء 8 سنتيم او 9 سنتيمتر الا كانت المراه عريضه. دابا بالنسبه للاغوب ولا بالنسبه للقفطان اللي كيكون يعني عادي وما غاديش يكون ديكولطي كنخليو فيه غير 7 سنتيم او 8. دابا هذيك 7 سنتيم ولا 8 هي اللي غادي نخرجها من هنا من الكتف، غادي يطلع حتى لهنايا. غادي ندير 8 سنتيم، غادي نزيد عليها 9 باش غادي نلقاو باش نخيطو، هي باش هذيك المراقيه اللي غادي تكون. وكنمشيو بهذا الفي هكا، وكنجي بهذه الطريقه عاوتاني كنطلع من هنا لهنا ب6 سنتيمتر تقريبا، باش غادي يجيني الكول اوفيسيي اللي غادي نقبض من هنا سنتيم ومن هنا سنتيم، وغادي يبقى فيه شحال قلت لكم هنايا
6 سنتيم، يعني الا خدينا من هنا ومن هنا غتبقى لنا فيه 4 ديال السنتيم في الكولوفيسي. وكنهبط به حتى لهنايا. لاحظوا انني كندخل حتى لهنا وكنجيب واحد الدائره ليجيرمون وكنهبط بها نيشان. انا عارفه ما كيبان لكمش يظهر لي، انما في التقطيع ان شاء الله غادي تبان. كما قلت لكم هاد الشبكه كلها راه غادي نستغناو عليها، ما عندنا ما نديرو بها من بعد. غادي نحاول نقد لكم من هنا. هاد الثوب قاصح بزاف، سورتو ملي كيكون الحجر. نجي حتى لهنا، غادي نخلي داك السنتيم ديالي وغادي نحبس وغادي نطلع به بهاد الطريقه هادي. جات البلاصه ديال الحجره، ناخد فنيته باش ما يفلتليش. وكنجي من هنايا كما قلت لكم طريقه دائريه. نتمنى تكونوا فهمتوا الشكل ان شاء الله. فاش غادي يكمل طبعا راني غادي نصور لكم النهايه وغادي نصور لكم في المكان ان شاء الله. نتوما كما كتشوفوا دابا غادي نحطوا الظهر. نحاولوا دائما تنضربوا حسابنا في التوب باش يشيط لنا فين غنديروا الطبان. وفي نفس الوقت خصنا داك التشنيف يجينا سواء في الكميمات وفي الغطاي اللي بغيناه يكون في الحزام، وطبعا في الجلايل لتحت، يعني كنضربوا حسابنا فيهم كاملين. هادو الطروفال اللي فصلت ديال لي دوفون. ناخدو بعين الاعتبار لا يكون هذاك التحتاني مقطع، واياكم نتوما كتخدموا نتوما حاضرين. كنجيب هادو كيوليو هما لي باترون ديالي كما قلت لكم. كنخرجوا داك 2 سنتيمتر اللي كنديروا عاده. غادي نحاول ندير لكم الاخر اللي مزوق باش يبان لكم، حيت باش يكون الثوب هذا الثوب ما كيبان والو. هذا اللي منبت راه هما الوجوه، والثوب الاخر ديال الظهر انا قلبته على ظهر باش كيبان لكم شنو هو الوجه من الظهر. كنقادو هاد التشنيف، يعني هاد الشيء كيبغي بعض لي ديتاي، الاهتمام بلي ديتاي في الصاله صراحه. ماشي بحال الجلابه، ماشي بحال قفطان عادي، ماشي ملي كيكون بحال هاد الصاله هادي خصكم تحتاطوا بزاف. يعني راه الثوب كيسوى الثمن، مشيتو تخلطو ولا درتو شي خطا تصدقوا غارمين شي 70,000 ريال ولا 60 ديال الثوب. نتمنى ما طيحوش في هذا الكاع هذا. في نفس الوقت كنتاكد من الكتاف واش هما هادوك، تنعاود نرجع للظهر ديال الثوب الاول اللي فصلت، وكنقارن مع المسافه اللي عندي ديال الشبكه واش هي هذيك. ملي كنعرفها هي هذيك اذا كنتوكلوا على الله كنخدموا.
وراني شاده بفنيتات واخا تهزلك الثوب ولا شي حاجه كتكوني مطمئنه انه مغاديش يضيع. الوغ هذا نورمالمون كيولي مطويس كيعطينا هادشي. دابا انا عارفه واخا تنقول لكم راكم غاديش تفهموه حتى غنوريكم الفينال ان شاء الله. كاين اللي ما غيفهموش وكاين اللي عنده خبره شويه في الخياطه غادي يفهم. هاد الطرف اللي كما قلت لكم البنات انا حطيت الصدر على الظهر وكنشوفوا هاد الشنيف باش تنقادوه عليه وكنحاولوا نقتصدوا كما قلت لكم على الثوب باش يشيط لنا البقيه اللي غادي تبقى الكمام. طبعا تنخرجوا 2 سنتيم اللي غادي تكون فيها السفيفه. دو توت فاصون هذا غادي يكون محلول في الصدر غادي يهبط، راكم غتشوفوا الموديل. انا عارفه الثوب دابا مع البيج ما غاديش يبان لكم مزيان. هانتوما هاد الطريف اللي كنا زدناه قبيله يعني في الصدر هو اللي غادي يتطوى بهاد الطريقه باش غادي نحفروا العنق ديالنا، وهذا هو الكتف وهنايا فين غادي يهبط الفصاله. هادشي درت لكم غير باش تفهموا. يعني هنا كنشدو 7 ديال السنتيم ماشي بحال الجلابه اللي كنحطو فيها 8 و 9. انا كنوريكم الموديل كيفاش يتفصل، ولكن انا غادي ندير لكم ان شاء الله هادشي درس في الطابلو باش تفهموا مزيان. انا عارفه دابا ما غاديش يكون واضح كما ينبغي كما غادي بلي ديطاي. كنوعدكم غادي ندير لكم في الطابلو ونشرحوا هادشي مزيان ولا في باترون ديال الكاريت باش يبان لكم واضح اكثر. طبعا كيكون الظهر خارج شي شويه داك 1 سنتيمتر مي ديما كنشرحها في الصاله بالنسبه للتركيز. نتوما كتشوفوا هذا الظهر وهادو الطروفه ديال لي دوفون وجهها. الطرف الثاني الشنيف غادي يكون هو اللي غادي يتقبض في داك الصايه اللي كاينه لتحت اللي غادي تولي دفينه كامله. هذا الطرف اللي شفتوه خارج اللي فصلنا قبيله كيدور هكا وكيدور الاخر هكا وكيتقبض من هنا وكيجي الكولوفيسي كما كتشوفوا بلا خياطه بلا داك الكول اللي عاد كيتلصق بالسفيفه اللي كتشوفوا عند بعض الخياطين كيديروا. كاين موديل اخر اللي كيتلصق بالكول كيتلصق الكول بوحديته، انما هذا خارج منه. هذا شويه صعيب في البصله ديالو انما تيعطي واحد الشكل ديفيرون على الاخر مختلف. كتشوفوا دابا غادي تلصق باغ اكزومبل. انا كنشرح لكم كيفاش غادي تكون. هذا هو التحتاني هو ايفازي. طبعا هذا غادي يتخيط معاه وهذه هي التكشيطه ديالنا غادي تكون بهذه الطريقه هذه. وهذا هو الحزام اللي غادي تحزم عليه في لاطاي. هي هذه التقطيعه هي هذه ديال لاطاي، انما مدرقه بهذا الشنيف وكتحط عليها المضمه طبعا ما كتبقاش تبان. اذا دابا بقاو لنا الكميمات اللي هما 3 كار. سيده فطلاتهم يكونوا 3 كار ماشي طوال. غادي نشوفوا التغيير اللي بقى لنا. نهتموا دائما بالتشنيف خصوصا ديال الكميمات اللي غيكونوا باينين في اليدين. كنحطوهم كل واحد
بنفس الطريقه كما الزواقه اللي كاينه لتحت كتكون الفوق، حيت كيتخيط كيجيب بحال كانه مصوب محسوب، يعني زواقه وحده كتموت. هادشي كنستغناو عليه كما قلت لكم، غيتقطع هكا ديال هذا. وكنجيبو الكميمات ديالنا اللي فصلناهم ديجا في هاد الثوب هذا. انما للعلم ان ما غاديش تكون، ما بغاتهمش هي مغلفين وما بغاتش القفطان التحتاني يكون بالكمام، اذا غادي يكونوا ترونسبارون، سيتادير هادو غادي نستغناو عليهم. هاد الكميمات هادو درناهم غير بوغ ليسياج فقط، باش قيسات وعبرنا لها شنو عندها بالضبط. وكنستعملوهم طبعا كباترون للشبكه اللي غادي هي اللي غادي تكون باينه طبعا. الطريقه ديال فصل هاد الكم راه درناها في لي فيديو الاولين، طبعا ما غاديش نعطيو لي ديتاي هنايا بالنسبه للحفره ديالكم، انما غادي نعطيها لكم ان شاء الله فاش غادي نفصلوها عاوتاني في الباترون ولا غنديروها في الطابلو ان شاء الله، غنعطيكم التفاصيل. المهم هذا كيولي كما قلت لكم هو الباترون ديالنا، غادي نفصلوه بهذه الطريقه، وغادي نخليو الكميمات بهذا التشنيف اللي غادي يجي في ليديات هكا بهذا. نحاولوا نقادوهم باش يجينا زواقه واحده. كتجي مثلا هاد التشنيف نحاولوا الراس ديالو باش كتجي نفس الزواقه اللي عندنا هنا عندنا هنايا. هاد لي ديتاي البنات راهما مهمين وبهم باش كيولي متميز واحد على الاخر صراحه، باش الا درستو الخياطه كما ينبغي ويعني خديتو هاد النصائح ان شاء الله راكم غادي توصلوا للهدف المنشود. كما كتشوفوا كما قلت لكم غادي يكون هذا كباترون الكميمات اللي غادي نديرو اللي هما 3 كار. ميزات كيدخلو هما هادو كما كتشوفوا. عاد غادي نقادو هاد التشنيف هذا باش غيبقى باين طبعا. وكالعاده كنحاولوا نشوفوا واش الكميمات هما هادوك، الشنطوره لكم غادي تجينا هي هذيك طبعا. هادو هما تمام. هادشي طبعا هو اللي غادي يكون هكا، غادي يجي ترونسبارون، ولكن هنا طبعا غادي يكون مغلف بالقطن اللي غيكون لتحت. كنتمنى نكون وضحت مزيان، وانا ان شاء الله انا عارفه بان هذا شويه كومبليكي، هذا الموديل شويه صعيب، انما ان شاء الله غادي نعاودو نديروه في الباترون باش نعطيكم ادق التفاصيل وغادي يبان لكم اوضح. لحقاش هذا باش كنا كنحطو الثوب على الثوب انا على يقين ان ما بانولكمش بعض لي ديتاي، انما شرحت لكم ما يكفي زعما باش تفهموا هذه القضيه ديال الكول هي اللي فيه شويه غريبه، اضافه على لا ديكوب اللي غادي تكون في لاطاي، وخلاص الابازين اللي غيكون لتحت الشنيف حتى هو كذلك. اذا هذه هي الخلاصه، هذا هو السدر كما قلت لكم، يعني
اللي غيكون بهاد الطريقه هادي. كونفيسي هادو الكمامات ولاجيب طبعا اللي غادي تكون لتحت لاصقه معاها هي هادي. طبعا هنا غادي يتحزم الابازي راكم شفتوا قداش. وهذا التحتاني اللي غادي يكون بشكل كولفي هابط من التحت، وهادو غادي يجيو هابطين. يعني غادي كيما وريتكم الموديل اللي في الكتاب بهاد الطريقه هادي. ايوا كنتمنى نكون شرحت ما يكفي، وتحياتي لكم جميعا، وشكرا على كل من كيزور القناه ديالنا وكل اللي تابونا معنا واللي كيشارك معنا. وان شاء الله غادي يكون المزيد من المزيد. انا كنوعدكم لحقاش الحمد لله كاينين موديلات جداد وموديلات شويه مختلفين على العاده. ما كنديروش حنا غير بالبلدي التقليدي العادي، يعني كنديرو التقليدي بطريقه عصريه، بطريقه ديال لي بانطالون بلي جيلي تو سكي كونسيرن اي حاجه كتتعلق بالعصري التقليدي. يعني كيكون في صاله عصريه طبعا، وكنضيفوا لها طبعا السفيفه وداك المسائل ديالها. تحياتي للجميع، وكنتمنى لكم الصحه والسلامه، والى الملتقى في حصه اخرى ان شاء الله وفيديو جديد. السلام عليكم.